Salut tout le monde, notre leçon d'aujourd'hui, les figures de style. نبدأ بلي figures d'analogie يعني المشابهة. La comparaison. ناخدو أمثلة. Ismène est belle comme une rose. Ismène est belle comme une rose. L'outil de comparaison comme يعني اسمان شبهنا اسمان هنايا بالوردة. اسمان جميلة كالوردة. ندوزو المثال الثاني. أحمد est comme un lion. أحمد est comme un lion. L'utile de comparaison comme كذلك هنايا شبهنا أحمد بالأسد. يعني هنايا la comparaison تكون فيها des outils de comparaison يعني كاين هنايا comme ونشوفو عاوتاني d'autres outils غنشوفوهم دابا. يعني إلا طلبوا منكم في الامتحان تجبدوا figure de comparaison يعني une fois تلقى شي جملة فيها comme c'est-à-dire qu'il s'agit هنايا ديال d'un comparaison de la comparaison. هنايا واحد المثال le train est plus rapide que la voiture. plus rapide كذلك هنايا c'est un outil de comparaison plus rapide. يعني plus rapide هنايا il signifie comparatif de supériorité. comparatif de supériorité يعني هنايا ما عندك ما دير بهاد comparatif de supériorité يعني نتايا نعرف غير les outils. Les enfants moins forts que les adultes. Ma mère travaille aussi bien que mon père. يعني هنا aussi bien, moins que, plus que et comme ce sont des outils de comparaison. Une fois يعني لقى هنايا واحد في هاد les 4 outils, donc il s'agit de la comparaison. بالنسبة ل plus que comparatif de supériorité يعني شي حاجة كبر مني. moins que قل و aussi que يعني متعادلة. ندوزو دابا la métaphore. Pour mieux comprendre la métaphore نشوفو des exemples. Ismène est une rose. Ahmed est un lion. Elle est un ange. يعني هنايا شبهنا إسمان بالوردة، شبهنا أحمد بالأسد، هي شبهناها بالملاك. Elle est un ange. يعني هنايا لا ميتافور هي كذلك كومباريزون ولكن ما تيكونش فيها لوتيل دو كومباريزون. لوتيل دو كومباريزون هما اللي شفنا دابا كوم بلو كو موان كو اوسي كو يعني هادو هما لي زوتيل. ندوزو دابا لا بيرسونيفيكاسيون. لا بيرسونيفيكاسيون تشخيص يعني تشخيص. لا بيرسونيفيكاسيون هي ناخدو صفات الإنسان ونستعملوها في الأشياء يعني أشياء غير عاقلة. صفات الإنسان تنستعملوها في أشياء غير عاقلة. Les jardins dormaient encore. Les jardins dormaient encore يعني الحدائق تنام يعني dormir عطيناها هاد الصفة عطيناها الحدائق les jardins. Le soleil sourit يعني هنايا sourit عطيناها le soleil. Le soir pleure كذلك المساء يبكي. ندوزو دابا l'allégorie. L'allégorie, c'est transformer une idée intouchable en quelque chose touchable. يعني نحاولو transformer une idée intouchable واحد الفكرة غير ملموسة إلى فكرة أو شيء ملموس. عندنا مثال هنايا لا ليبرتي الرمز ديال الحرية. يعني كما كتعرفوا لاليغوري هي الرمز يعني نرمزو لشي حاجة. يعني هنايا عندنا لا ليبرتي الحرية تنرمزو ليها بالحمامة. كذلك عندنا لا جوستيس. لا جوستيس العدالة تنرمزو الرمز ديال العدالة
هو كما تعرفوا هو الميزان. يعني هنايا لاليغوري واحد الحاجة رمزية. يعني هنايا الصورة ديال الميزان تتعبر على لا جوستيس، تتعبر على العدالة. ندوزو دابا لي فيغور داتينياسيون، يعني ديال التخفيف. بالنسبة لاليطوط تنقصدو بها هنايا هي أن تقول القليل لتقصد الكثير. يعني dire peu pour suggérer beaucoup. il n'est pas moche ليس قبيحا. il est bon. يعني هنايا هاد ليس قبيحا il n'est pas moche بغيت نقصد بها بأنه جميل. il est bon. كذلك il n'est pas long ليس سريعا بغيت نقصد بها il est rapide إنه سريع. يعني لاليطوط هي قول القليل لقصد الكثير. كذلك عندما يسألك أحد كيف حالك، الجواب ديالنا تيكون بامال لا بأس. المقصود هنايا أنني بحالة جيدة. pour l'euphémisme مات كمثال مات والد زميلك وهو لا يعلم وتكلفت بنقل الخبر له، هل ستقول له مات أبوك هكذا مباشرة؟ طبعا لا. لتخفيف وقع الموت عليه نستعمل l'euphémisme. كمثال لقد ودعنا والدك أو لقد افتكره الله عز وجل. يعني il nous a quitté حسن ما نقول il est mort. pour les figures d'insistance بالنسبة لبيربول l'exagération يعني شي حاجة مفرطة أو مبالغ فيها. par exemple هنايا avec un coup il a tué 60 personnes. بضربة واحدة قتل 60 شخصا. يعني هنا كنتكلموا على ليبيربول شي حاجة مبالغ فيها. أو تقول لوالدتك je meurs de faim مت من الجوع. أو تقول لفتاة je t'aime à la folie أحبك حتى الجنون. يعني هنايا تتكلموا على المبالغة المفرطة ليبيربول. بالنسبة لانافور سي كوا لانافور؟ ناخدو واحد ليكزامبل. باغ اكزومبل هنايا je pardonnais virgule je pardonnais virgule je pardonnais. يعني هنايا لانافور هي لا ريبيتيسيون دان مو، يعني تكرار الكلمة في بداية الجملة. بحال هنايا je pardonnais كاين عاوتاني virgule je pardonnais وعاوتاني virgule et je pardonnais. يعني لانافور هي تكرار نفس الكلمة في الجملة أو كذلك في الشعر، في بداية الشعر أو في بداية الجملة. كذلك هنايا elle marche virgule elle rit elle pense. هنا عندنا هنايا تكرار elle 3 fois هنايا مش عودة. دونك il s'agit هنايا d'une anaphore de l'anaphore. ندوزو دابا لا ريبيتيسيون. لا ريبيتيسيون كذلك هي التكرار لكن ماشي في بداية الجملة. يعني تكرار الكلمة تكون في وسط الجملة، يعني أبار البداية. La terre était grise, le blé était gris, le ciel était gris. يعني هنايا تكرار كلمة gris. الأرض رمادية، القمح رمادي، كذلك السماء رمادية. يعني هنايا عندنا تكرار كلمة gris. يعني إلا لقينا gris في البداية هنايا تنهضروا على لانافور، ولكن هنايا كاينة كلمة gris كاينة في وسط الجملة. يعني هنايا تنهضروا على لا ريبيتيسيون التكرار. بالنسبة لاغراداسيون ناخدو واحد المثال. لاحظ معي تطور الجملة الآتية je me meurs je suis mort je suis enterré. يعني أنا أموت أنا أحتضر أنا ميت يعني مت أنا في القبر يعني دفنوني. هنايا كاينة واحد لاغراداسيون يعني تصاعدية. كذلك عندنا ديغراداسيون اللي تيكونوا تنازلية ديكرواسونت. كاين واحد المثال آخر إنه يمشي بل يجري بل يطير il marche il court il vole. يعني هنايا عندنا واحد لاغراداسيون تصاعدية. ندوزو دابا لي فيغور دوبوزيسيون يعني التضاد.
تأمل معي هذه الجمل. autrefois j'étais libre maintenant je suis captif. يعني هنايا عندنا كلمة autrefois ضد ديالها هي maintenant الآن. عندنا كذلك كلمة libre حر ضد ديالها هي captif محبوس. يعني هنايا لونتيتيز هي تضاد الكلمات. يعني تلقاو واحد الكلمة وتلقاو ضد ديالها بحال هنايا autrefois maintenant libre وكذلك captif. j'étais في الماضي je suis في الحاضر. بالنسبة l'antiphrase c'est une formulation orale ou écrite qui exprime le contraire de ce que l'on pense. يعني تتعبر على الضد اللي تنفكروا به. يعني شي حاجة تنفكروا بها كتكون مضادة. ناخذ مثال على ذلك. بعد معدل 2 في الرياضيات يقول لك أبوك 2 في الرياضيات تبارك الله عليك عبقري يا ولدي. يعني هنايا شنو بغى يقول لك؟ بغى يقول لك راك زرق، يعني راك نول بزاف، راك فاشل. يعني هنايا كتكون في لونتيفراز كتكون فيها شويه ديال ليغوني. 2 او مات tu es un génie. ناخذ un autre exemple. j'adore ta nouvelle coupe de cheveux. يعني هنايا شنو بغيت نقصد باللي هاد التقطيعه اللي درتي لشعرك راه اوغيبل، راه خايبه بزاف. اقول لشخص ان تسريحه شعره اعجبتني لكن في الحقيقه تسريحه شعره فظيعه. يعني كتكون فيها شويه ديال ليغوني السخريه. بالنسبه لوكسيمور هو جوج ديال الكلمات كيكونوا حدا بعضياتهم ما تتفصل بيناتهم حتى حاجه. une obscurité éclairante. يعني هنايا ظلام une obscurité ظلام éclairante واضح، ظلام واضح مضيء. يعني ظلام مضيء. هنايا عندنا التضاد ديال كلمة الظلام مع الإضاءة وما تتفصل بيناتهم لا فاصلة لا حتى حاجة. يعني هنايا كاين اوكسيمور. كذلك ان كري سيلونسيو، ان كري صراخ، سيلونسيو صامت. يعني هنايا تضاد كلمة الصراخ هو الصمت. يعني لوكسيمور جوج ديال الكلمات كيكونوا حدا بعضياتهم وكيكونوا مضادات، يعني تيكونوا جوج عكسات. بالنسبة لي فيغور دو رومبلاسمون عندنا لا ميتونيمي عندما تقول شربت كأسا منعشا هل تقصد الكأس؟ يعني هنايا جي بو ان فيغ. يعني هنا شنو بغيت نقصد؟ يعني جي بو لو تي، جي بو لو كافي. يعني انا اقصد لو كونتونون، يعني داك المحتوى ديال الكاس، واش يا اما شاي ولا لبن ولا قهوه. ايسي اون بارل دون ميتونيمي. كذلك عندما تقول باريس نائمه باغي دور، يعني شنو قصدت باغي دور؟ قصدت بها السكان ديال باريس. بالنسبة لسينيكدوك عندما تقول طلبت يدها للزواج، جاي دوموندي سما. هنايا شنو بغيت نقصد؟ بغيت نقصد أنني أقصد الفتاة كلها وليس فقط اليد. كذلك لبست جين جديد، جو بورت ان نوفو جين. هنايا جين اسم يعني نوع من الثوب. هنايا شنو بغيت نقصد؟ أنا لا أقصد الثوب بل أقصد السروال المصنوع من هذا الثوب وهكذا. لا بيريفراز ناخدو واحد المثال. Nous avons visité la ville rouge. يعني قمنا بزيارة المدينة الحمراء. يعني هنا المدينة الحمراء في المغرب هي مراكش. يعني قمنا بتعويض مراكش بالمدينة الحمراء la ville rouge. ناخدو un autre exemple. la ville lumière. يعني هنايا بغينا نقصدو بغينا نقصدو باريس. يعني هنايا عوضنا باريس ب لا فيل لوميير المدينة المضيئة.